السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راني رجعت معكم خواتاتي، سمحوا لي غيبت عليكم شوية. نتمنى لكم ان شاء الله العام سعيد، يدخل علينا ان شاء الله بالصحة والهنا، وتعيشوا مع اولادكم، ميماتكم، اهلياتكم، رجالتكم يا ربي. الله يخليهم لكم عزيز عندكم، الله يعطيكم الصحة يحييكم ان شاء الله يا ربي. خلي راجلي يقول لكم السلام. السلام عليكم المشاهدين، comment allez-vous؟ Bonsoir les abonnés, comment allez-vous؟ Je vous souhaite un عام سعيد pour vous, votre famille, les enfants et avec la santé et beaucoup de sous pour tout le monde. Et aujourd'hui, on va faire une recette. Donc là, je laisse ma femme vous dire c'est quoi. Voilà. انا حين ندير معاكم مع ال viande hachée ال gratin، 6 حبات كروط، 7 حبات بطاطا، 7 حبات courgettes، 2 حبات طوماطيش، وهنا هذه تاع ال viande hachée وحده خليها à part، 2 حبات طوماطيش. Voilà, donc ça fait 2 tomates, 2 oignons, 7 courgettes, 7 pommes de terre, كيما ديروا على حساب العائلة تاعكم نتوما واش عندكم. 7 carottes râpées et 500 grammes de viande hachée. On va faire un gratin de légumes avec de la viande hachée et des œufs par-dessus. Voilà. Il y a combien؟ 1, 3, 6 œufs. Là, on va commencer, بسم الله, avec de l'huile. بسم الله على بركة الله. كاس زيت. كاس زيت. لا لا، هنا ما نديروش كاس تاع ال viande hachée وين نطيبو، ما نديرش كاس، ديري demi كاس. Un demi, voilà. Alors donc ça là, la poêle, ça là c'est pour la viande hachée. ايوا. Et celle-là c'est pour les légumes. C'est pour légumes. Donc deux oignons, vous trempez les oignons. كراكم دايرين المشاهدين؟ راكم مناح؟ لاباس؟ الحمد لله. صحيتوا البنات، مرحبا بكم عندي، مرحبا بيا عندكم. Là vous mettez les œufs, les oignons mijotés. أوه. مرحبا بالبنات اللي دخلوا عندي جديد، ومرحبا بالبنات اللي راهم عندي من بكري. غيبنا عليهم شوية، قول لهم. يعطيكم الصحة، والله غيبت عليكم، سمحوا لي خواتاتي. On était fatigué, on était malade. Donc là on est là, hop, on commence avec un 2020 avec une vidéo. Une vidéo ان شاء الله. ان شاء الله بربي. Abonnez-vous, abonnez-vous et تعليق تعليق. Mettez des pouces. Là les هذه تاع ال viande hachée خواتاتي. Voilà. Donc deux oignons pour la viande hachée. Vous avez une poêle viande hachée, une poêle légumes. Sel البنات، عندكم ميزانكم. Un petit peu de sel. Voilà. لازم الوان. الله يعطيكم. هاني خليو البصل شوية ينقلى ومن بعد نرجع مع خواتاتي. هضري مع المشاهدين. Voilà. Voilà البنات، دوك نديرو ال viande hachée هنايا. Donc là on met de la viande hachée avec les oignons et on laisse se préparer. Là, vous allez voir le plat qu'on va faire là, c'est une recette. ان شاء الله يعجبهم ان شاء الله. C'est une super surprise, vous allez voir. Voilà, ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يعجبكم، هما اللي يديسيدو مساكين، هما اللي يقولوا لي عجبنا وقع. رجعنا لل commentaire. Voilà. هي des ingrédients. Là, on a des ingrédients. Là, on met. ولا طحنت ولا كمون؟ هذه حلقوم. كركمه، لا كركمه. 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 ندير شوية. حلقوم البنات. ما قلنا فيها بالفرنسيه والعربية. خليك تهضري فيها. نديرو هذه شوية ثوم. De l'ail. L'ail شيشي. L'ail semoule. Voilà semoule. L'ail semoule. راني جاي. Gingembre ما كاش. Gingembre. Paprika. كيما تجيب لي ما جبتليش. Excusez-nous المشاهدين، j'ai oublié. لا الا oublié. لا تاعي لي با لابا. معليش. راس الحانوت. راس الحانوت تاع بكري. راس الحانوت يجي شباب فيه. Mettez راس الحانوت, vous pouvez mettre une cuillère ولا deux cuillères de à café. راس الحانوت. Voilà. بزار. فلفل. نهضر مرحبا. Normalement. ما سي تخلطي هنا ولا ليه؟ راه مزوج عليك. تعرف هذا الكاميرا. الله غالب. يلا ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. Mettez la courgette courgette. dans l'oignon. Voilà مشاهدين. Là, le légume là. Toi qui n'aimes pas la viande, il y a les légumes. او la viande فيه هذا. Ouais, légumes avec de la viande. Ouais, c'est comme une quiche. حتى خاطر غير ولا ما دير لكم sans viande. Ouais, c'est comme une quiche هذه. Aujourd'hui ندير لكم avec la viande، خاطر اخرى ندير لكم sans viande. C'est comme un معقودة. لا لا، ماشي pas. Carottes. Carottes تقدر تنزل واش هكا. Voilà بطاطا. بطاطا frites. ان شاء الله راك تتفق. Oh, عمرك. ها مليح، دوك تهبط، دوك تهبط. اللحم كنت درتيه هنا ولا كنت درتيه هنا؟ ليه؟ Parce que l'autre مقلة elle est plus grosse. معليش، دوك تنزل. Ah oui. هاكا خليها تطلع. طوماطيش. Deux tomates deux pelées. طوماط. Par-dessus. ما كتشوف. Tiens. هذاك تهبط. هي غير دير هكا وما تهبط. ايوا. هكا هي شوية طويل. On revient avec vous. Voilà البنات، ندير كركمة. Curcuma. حلقوم. Voilà. Une petite cuillère. حبيبتي، non، ماشي مليح. Ouais, une petite Oui. cuillère à café, une petite. اه، petite cuillère. Après. راس الحانوت، ثاني la même chose comme. راس حانوت. La même chose que la viande. اه، راس الحانوت ثاني مغرفة. ما كاش. راس الحانوت. شوية تاع الهند ما كاش؟ اه كاينة، طول شوية. Un petit peu d'ail. L'ail. Ouais, مليح la circulation تاع الدم، مليح l'ail. La circulation sanguine. L'ail, c'est le seul produit qui fait circuler le sang. Voilà. Un petit peu de curry hindou. Un deux. Voilà. شوية شوية. Voilà، دوك نخليها تطلع ومن بعد هذا نديرو الربيع البنات. كلهم. معدنوس، لا معدنوس هذا. نعم. قزبر. قزبر. لا، قزبر حقا ماشي معدنوس. Coriandre. انا نغلط فيهم شويه. Coriandre هو القزبر. Coriandre هو القزبر. واه، والمعدنوس. المعدنوس persil. Voilà. ها هي صح اخواتي. Voilà, merci beaucoup les Les abonnés تاوعي، merci beaucoup، تحياتي للعالم كامل. امين. الله يعطيكم الصحه، الله ان شاء الله كل عام وانتم بخير وعلى خير، وربي يعطيكم صحه جديده ان شاء الله يا ربي. امين. والله يهنيكم في دياركم مع وليداتكم، رجالتكم، ميماتكم، يا الله سبحانك. سلموا على كاع المشاهدين تاعنا كامل ان شاء الله. خارج الوطن. Voilà، ان شاء الله يا ربي. بسم الله. Voilà، بسم الله يا بنات، ديروا فيه تشكيلي فرماج. شحال عندنا صافي؟ صافي شحال راهي من minutes؟ 15 20. نقصوا لها غير الاخرى. 20 minutes. خلوها طيبي على غير. 20 minutes، 20 minutes à la poêle. نقصوا لها، ديروا لها النار مهيله، خلوها. Après on met au four. Voilà، après on met au four. شحال ندير؟ 4 vaches qui rit. 4 vaches qui rit. Voilà, c'est bon. بسم الله على بركة الله. Parce que ça donne du goût. صايرة طابت، يديروا vache qui rit، صايرة طابت. هذا كيذوب هذا. كما تبغوا ديروا طلاق، ما ديروش ال courgette اللي ما تبغوهاش، ديروا غير البطاطا. Gratin de légumes, gratin. كاع اللي بغيتو légumes ديروا دخلهم. Un gratin de légumes avec de la viande hachée. Viande hachée، اه oui. نسيت داك ال viande hachée. كي دايرين البنات؟ راكم ملاح؟ صحيحتكم؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. Voilà، ان شاء الله تعجبكم هذه الماكله. ايوا طيب. كاش بحاجة اليوم ولا والو؟ يمكن. ما صابوهاش تاع كبشي يا الطح يعرفوك السطح. ما عرفوا، ما صابوهاش. نقول لكم c'est quoi؟ كبشي انا طاح يلعب فوق السطح. وهذه خبر. كبشي يعني طاح يلعب فوق السطح. Si vous trouvez pas, je vais vous dire c'est quoi. على لفه قول. على لفه je vous dis. خليه يمشي يحوسوا مساكن. Si كبشي يعني طاح يلعب فوق السطح. Qu'est-ce que ça veut dire؟ Ça c'est tout le monde la connaît هذه. Voilà البنات، نديرو شوية زيت، غير شويه، نديرو في ال plat تاعنا. ان شاء الله يعجبكم خواتاتي. ايوا. دير هكا كلا جودي بعد. تاع الكل. دبري فوق. حقا وانايا تاع وادي قهني. ايوا c'est bon، c'est bon، voilà، impeccable. دروك. جميع la place. بسم الله، على بركات الله. Un œuf. في هذيك. Deux, trois. هاي جوج. حولي، voilà، ثلاثة في هذيك. لكن من قريب. لا، شوية. Deux ما الله. C'est الفلفل. الفلفل. Poivre بزاف. Voilà, donc regardez. شوفي. 3. 3 là. 3 là. Attends. Arrête. Il est le cuillère. Ah. Cuillère, il est où le cuillère؟ نرجعو هكا. C'est comme une quiche. كيما كيش هي. شحال ال four؟ 250. Voilà، بيكون حما. بسم الله يا ربي، بركات الله. Viande hachée. Mettez une assiette de légumes en bas, viande hachée au milieu et l'autre assiette par-dessus. Après, vous mettez du fromage. Ça va faire comme un gratin de viande hachée. ان شاء الله. Comme un hachis parmentier. ان شاء الله يعجبهم. C'est pas un hachis parmentier. يديروه يعجب. C'est gratin de légumes et de viande hachée. Voilà, et des œufs. Voilà. Voilà. Mélanger. Voilà. Comment allez-vous les مشاهدين؟ Abonnez-vous, abonnez-vous, تعليق تعليق. Partagez, partagez. ولا فرحونا فرحونا. Voilà, partagez les vidéos. انا معاكم ان شاء الله يا ربي. المشاهدين. Voilà. معاكم خواتاتي، انا معاكم. كل يوم جديد. ان شاء الله يا ربي، الله يجعل ربي يعطينا القوة ان شاء الله. امين. وما نسمحوش فيكم ابدا، نسمحوا فيكم. امين. انا سعيد. نرجعوا معاكم مشاهدين. عندنا les abonnés تاعنا. Oui، راني معاكم، نتوما راكم معايا ان شاء الله، ابدا نسمحوا فيك. Un petit peu de fromage, سبحان décalé par là. ان شاء Bien taloché. C'est bon, c'est bon, c'est bon. حاول نديرها تضرب. Ouais, ça y est. Dégrire. قلقول هاكويا. انا عندها فما بن. Voilà. Voilà, ديرها كاع. فيها جبس. Voilà وما ينفو وخلينا نرجع معكم. وين نروح نرجع معكم. Voilà المشاهدين. هاي والله. هذه Voilà notre gratin. هذه ال plat تاعنا. Gratin légumes, à la viande hachée, viande hachée. Les œufs, fromage râpé. On va vous couper un petit morceau. Attends, نكوبي لكم un petit morceau البنات. Voilà, regardez comment ça chérit. Allez, voilà. Voilà, en long. ايه شيطر ما شيطر. ما شيطر. صغير. Ouais. Maintenant, devant. Là. Encore. Un petit morceau. Bien. ان شاء الله يعجبكم المشاهدين. Avec pommes de terre. تردوا عليا. وطوا علينا. ان شاء الله. يغلي. Normalement, il faut laisser un petit peu refroidir. Juste pour vous faire montrer. تقدر تخليها هكا c'est bon. كيفاش يجي داير. Yeah. Pas besoin de morceaux. بسم الله. منا لا. نعطيك نرفد هذيك. Devant là. لا. Voilà. Comme ça. هكا منا ramasser هكا. ما نعطيكش يا وليدي. عاودي ramasser تما كيما ما تقوليش. صح. Attends. Voilà ها. Regardez. ال hachée تاعنا le morceau. Voilà. بسم الله. شهي. هيا ها اللحم تاعنا وينه دخل. تاكلوا صباعكم معاه. Regarde. Oh là là là, excellent. شوفي. Regarde. هيا ان شاء الله اللي تتوحم تسمح لي اختي. هيا هضري. اسمحوا لي المشاهدين اللي تتوحم. ان شاء الله ديروها وتردوا لي commentaire. قولوا تعليق تعليق. تعليق. يعني قول لما المحجة. ها انت اللي بغيت تقولها قولها تشوفتها. Bon, il y a monsieur, l'autre fois je vous ai raconté l'histoire, mais apparemment personne ne m'a répondu. Là je vais vous raconter la même histoire, mais essayez de me répondre. Si vous savez, vous savez. Si vous savez pas, bah vous me dites qu'est-ce que c'est comme hijaya. Regardez. كبشي ينطاح يلعب فوق السطاح. Regardez bien. كبشي ينطاح يلعب فوق السطاح. Ça c'est un truc qui est connu في الجزائر، هذه كاع يعرفوها. Même à mon avis في المغرب. خارج الوطن داخل الوطن نسلموا على كاع الناس، كاع العالم، كاع الناس اللي ما تفرجوا علينا اللي راهم، ونقول لكم à la prochaine ان شاء الله كتب ربي. ديروا لنا التعليق، ديروا لنا les pouces و abonnez-vous à notre chaîne. Maintenant نخلي la parole للمراه تاعي. Voilà ان شاء الله تعجبكم البنات هذه ال recette. تسمح لي اللي راهي تتوحم، تسمح لي اختي، سمحي لي. ان شاء الله تعجبكم وتديروا لي commentaire. هذه la recette اللي نديها كاع نهديها للعالم كامل. Voilà نهديها للعالم dédicace كاع العالم، كاع les abonnés تاعنا. تسمحي لي شكون Coupez la parole. المشاهدين قال لي coupez la parole. ما تكوبا la parole. والله لازم. شوفوا ان شاء الله نهديها للعالم كامل يا المشاهدين. الله يجعل ان شاء الله ربي يربح كل واحد وينجح كل واحد. القناة اللي راهي صغيرة ان شاء الله يجعلها ان شاء الله تكبر. امين. القناة اللي راهم كبار الله يجعل ربي ان شاء الله يخليها لهم. امين. الله يجعل ربي يزيد لهم القوة على القوة. أمين. والمال على المال. امين. نعطي لكم نهديها لليوتيوب، نهديها للعالم، للعالم كامل اصحاب القناة ان شاء الله لا مشوفوا فيا. طلعونا القناة تاعنا ان شاء الله يا ربي بشوية بشوية راكم تكبروا فيها كيما الدري الصغير من يزيد يكبر ويولي بشوية بشوية يكبر. نفرح من تولي بشوية بشوية راكم معايا. هذه الورده المشاهدين، هذه نهديها للمشاهدين ان شاء الله، نهديكم تبقاو ورد كيما هكا. امين. الله يجعلكم ان شاء الله تولوا ورد ونور ان شاء الله. ربي يعطيكم كيما راكم معايا وراكم مفرحيني بال abonné، راكم مفرحيني بالكلام الزين. هيا بالسلامة عليكم البنات، Allez, bye bye. بقاو على خير. خواتاتي. À la prochaine ان شاء الله. Toujours جديد، ابعثوا لنا les commentaires، جديد كاين دائما. رانا معكم، غيبنا عليكم بصح اليوم رانا واقفين. سامحونا والله. سامحونا، رانا واقفين، كان عندنا صوالح، سامحونا. ودوك نوقفوا معكم. ايا بقاو على خير، à la prochaine ان شاء الله. allez، بسلامه.